السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في هذا الفيديو الجديد، الفيديو ديال لا كونطابيليتي دي سوسيتي دو سيمستر 4 اللي غادي نبريزونتي فيه إن شاء الله الكوريكسيون تاع إكزامان ديال الأستاذة هاجر المحداد الخاص بكلية الاقتصاد إيت ملول، القطب الجامعي إيت ملول، كومبيس إيت ملول. دونك بالنسبة لهاد الإكزامان هذا اللي فيه جوج ديال لي زيكزارسيس. Donc, nous avons l'exercice numéro 1 de la constitution de la société anonyme. Donc, une société anonyme est une société constituée le 15, la société A. C'est une société anonyme constituée le 15 juillet 2016 et au capital de 800 000 dirhams. Les actions des sociétés sont divisées en 1000 actions d'une valeur nominale égale à 100. Un quart des apports sont en nature. Mais il n'y a pas de les apports en nature. Donc, ici, on a le capital social qui s'appelle 800 000 dirhams. Donc, le capital social, je ne fais. Fait الربع اللي كيساوي 200 ألف درهم ديال ابور اون ناتور. شحال بقى 3 على 4. 3 على 4 اللي كتمثل 600 ألف درهم هي ابور اون نيميرير. دونك هاد لابور اون ناتور المهم نومبر داكسيون هو 8000 action. La valeur nominale d'action كتساوي 100 درهم. دونك هادو هما لي انفورماسيون اللي عطاونا لحد الساعه. قالك ان la totalité des apports se présente comme suit. Les apports sont présents comme suit. Normalement, monsieur 1 propriétaire de 1600 actions, اللي ضربنا في 100 la valeur nominale ديال لاكسيون عطاتنا لا فالور سوسكريت ديالو اللي هي 160 ألف درهم. هذا 800 ضربنا في 100 تعطينا 80 ألف درهم. لا فالور سوسكريت ديالو هذا تا هو ميم شوز 80 ألف درهم. هذا 160 ألف درهم. باش نحسب لا فالور سوسكريت كنضرب في 100. هذا هي 128 ألف درهم. هذا 64 ألف درهم. ولي زوطخ اسوسي عندهم 128 ألف درهم. دونك هذا هو التقسيم ديال لي زابور اون ناتور ابورتي سون كوم سوي. لي زابور اون ناتور دابا مسيو واحد مسيو 1 الى ابورتي 72 ألف درهم ديال فون كوميرسيال، يعني داكشي اللي باقي راه كيمثل لابور اون نيميرير. الى جينا مسيو نبداو مستر 1 مسيو 1 اكسيونير 1 ولا valeur souscrite كتساوي قلنا 160 ألف درهم. حسبناها فيها 71 ألف درهم ديال الناتور. دونك شحال بقى؟ داكشي اللي بقى راه غادي يمشي للنيميرير. شحال بقى؟ نشدو 160 ألف درهم ناقص 72 ألف درهم عطاتينا 88 ألف درهم ديال النيميرير. دونك 88 ألف درهم نيميرير. فوالا شوفو مستر جوج فالور سوسكريت كتساوي لا فالور سوسكريت ديالو هي 80 ألف درهم. انا معطاوناش شي انفورماسيون كونسيرن les apports en nature ديالو، يعني 80 ألف درهم كلها apport en نيميرير، كلها نيميرير. مستر 3 اسوسي 3 ما عندوش نيميرير، عنده غير نيميرير حتى هو. دونك هي كلها نيميرير. مستر 4 اسوسي 4 عنده
ابور en nature اللي هو هاد 76800 ديال المينيبوس هو عنده 160000 درهم دونك valeur souscrite تساوي 160000 درهم فيها واحد 76800 ديال ناتور شحال بقى 76800 دونك ناخدو 160000 درهم بقات 83200 ديال النيميرير نشوفو هذا عنده 51200 هو عنده 128000 مستر 5 عنده valeur souscrite 128000 درهم فيها ناتور والنيمير شحال كيمثل الناتور هو الناتور 51200 شحال الناتور داكشي اللي بقى النيمير ناخدو 128000 ناقص 76800 نيمير بقانا لاسوسي 6 مسيو 6 64000 دونك valeur souscrite 64000 كلها نيميرير حيت ما عطاوناش شي انفورماسيون بلي عنده ناتور كلها نيميرير وبالنسبه لي زوتر اسوسيي عندهم كلهم نيميرير دونك اوتر associé valeur souscrite 128000 كلها نيميرير دونك حسبنا دونك ici قال لك بان le 15 juillet 2016 les associés ont décidé d'appeler le minimum légal هنا مطلوب بالنسبه للليبراسيون بالمينيموم ليغال ليبراسيون مطلوبه انها تكون بالمينيموم ليغال ولكن كاين دي اسوسي اللي داروا لونتيسيباسيون هادشي راه في لا كونستيتيسيون لي زونتيسيباسيون اللي هما اسوسي جوج وثلاثه وسته اسوسي جوج وثلاثه وسته نورمالمون حنا لابور اون نيميرير دونك لابور اون نيميرير اللي هو 600000 درهم هما داروا لابيل بالمينيموم ليغال اللي هو 1/4 دونك 3/4 يعني 150000 درهم دونك هنايا 450000 درهم هذا ليبيري هذا نون ليبيري داكوغ ولكن كاين دي زاسوسي اللي داروا لونتيسيباسيون المهم حنا غنجاوبوا على لي كيسيون الاولاد عاد ابخي نشوفوا داكشي lors de la souscription de minimum légal quelle est la valeur sera débité le compte 3461 nature لقينا فيه 200000 درهم ها هو لابور اون ناتور 200000 درهم de quelle valeur sera débité le compte 1119 lors de la souscription de minimum légal ها هو le 1119 la part non libérée حيت هذا libéré هذا non libéré يعني في لا ليبر سميتو في لا سوسكريبسيون غندخلو اسوسي كونت دابور سوسيتي اون نيميرير 150000 درهم غندخلو اسوسي كونت دابور سوسيتي اون ناتور 200000 درهم وغندخلو اكسيونير كابيتال سوسكري نو ابولي ب 150000 درهم والكابيتال سوسيال ب 800000 درهم يعني ها المينيموم ها هو de quelle valeur sera débité lors de la souscription de minimum légal ها هو لو كونت 3 هذا لو كونت ديال لابي 34 يعني اكسيون كابيتال سوسكري نو فيرسي اللي ديبيتا 150000 درهم ها هو لابي نشوفو دابا الليبيراسيون في لو 31 اوت 2016 هما داروا لابيل ديال 150000 درهم
داكوغ درنا ابي ديال 150000 درهم. ولكن كاين دي زاسوسي اللي داروا زونتيسيباسيون، هذا راه كل واحد منهم مطلوب منه الربع، غير دابا هادو زادوا. دونك هذا شنو زاد؟ زاد 25%، هذا زاد 50%، هذا زاد 75%. لونتيسيباسيون هو داكشي اللي زايد على الربع، هذا زاد 25% على الربع، هذا زاد 50%، وهذا زاد 75%. داكوغ، يعني هاد الثلاثه هادو. دونك هذا هو لابار اللي درنا لي لاباي. دونك الكونت يعني لا بونك، الكونت ديال لا بونك باش غيتفيرسا؟ غيتفيرسا اول حاجه 150000 درهم، هذا هو باغ ابلي هو زائد اش انتيسيباسيون. الفيرسومون انتيسيبي هما هاد الثلاثه هادو. نبداو اسوسي جوج، اسوسي جوج لابور نيمير 25%، اسوسي جوج شحال عنده ديال لابور نيمير؟ ها هو 80000 درهم. شحال زاد هو؟ 25%. 25% يعني هذا نضربوه في 25%، يعني غنزيدو ليه. دونك بوغ اسوسي، دونك انتيسيباسيون مسيو جوج، شحال لونتيسيباسيون ديالو؟ غنشدو الفالور سوسكريت ديالو غنضربوها في 25%، عطاتينا 20000. ها هو. شوفوا اسوسي اخر اللي دار لونتيسيباسيون، حيت لونتيسيباسيون هو داكشي اللي زايد على الاخرين. مسيو 3 50%، لا فالور هو عنده غاين نيميرير، هو 80000 درهم 50%، يعني مسيو 3 80000 درهم نضربها في 50%، عطاتينا 40000 درهم. ها هو لونتيسيباسيون اللي دار. واخر واحد دار لونتيسيباسيون اللي هو مسيو 6، مسيو 6 اللي عنده 64000 درهم، وكلها نيميرير، دار 100%. ولكن داكشي اللي زايد 75%، لونتيسيباسيون هو داكشي اللي زايد على الربع. دونك مسيو 6 غناخدو 64000 درهم نضربوها في 75%، نحسبوها عطاتينا 48000 درهم. دونك لونتيسيباسيون هو المجموع ديال هادشي، هي دونك هي 128000 درهم. 20 زائد 40 لا عرفتني 108000 درهم، 108000 درهم. هذا هو المونطون ديال لونتيسيباسيون. يعني المونطون اللي غيتفيرسا لا بونك هو 150000 درهم ديال لاباغ ابولي الربع المينيموم ليغال زائد 108. دونك هاد 108000 راه هي لونتيسيباسيون، يعني هي باش غندخلو الكونت ديال 44 68 اوتر كونت داسوسي كريديتور. المونطون اللي غيتفيرسا لا بونك، المونطون اللي غيتفيرسا لا بونك هو المجموعه ديال هادي، يعني 258000 درهم. هذا هو المونطون اللي غيديبيتا لا بونك. دونك في هاد لاطات هادي كيفاش غنديرو في لي كريديت كونطابل؟ غنديبيتي الكونت ديال 51 41 ونكريديتي الكونت ديال 44 86 مع الكونت ديال 34 62، يعني هذا غيدخل 258000 درهم. هذا بلونتيسيباسيون 108000، وهذا بلا باغ ابولي اللي هو 150000 درهم. دونك نجاوبو على لي كيستيون. دونك كيستيون 4، دو كيل فالور سوغا كريديتي لو كونت 44 68 قلنا 180000 ها هي حددناها. De quelle valeur sera débité le compte de la banque lors de la libération de 1000 ligon avant le paiement des frais? Donc, nous les questions. Après, les frais de constitution sont payés en notaire pour une facture de 7000 dirham. Donc, les payés 7000 dirham par chèque. Paiement des frais de constitution. سؤال رقم 6. Quel est le solde final de compte 51 à la date de 2 septembre? Donc, d'abord de la banque, compte de la banque, débit crédit. Donc, débit de 258 درهم عفوا 258 درهم في الليبراسيون. نقصوا منه 7000 درهم ديال لي فري دو كونستيسيون، غتبقى لنا السولد ديبيتور 251 ألف درهم. هذا الشيء باش غيديبيتا. دونك كيستيون 7، كيستيون 6 هي 251 ألف درهم. شوفوا deuxième appel. Le 31 octobre 2016, le conseil décide d'appeler le deuxième quart avec une date limite, le 20 novembre, par les libérations. À cette date, tous les actionnaires ont répondu à l'appel, sauf M. X, propriétaire de 384 actions qui est déclaré défaillant. Après retenue des intérêts de retard de 12%,
par an, des frais postaux de 2000 dirhams hors taxe, TVA 7%. Les actions de M. X sont vendues à M. Y pour une somme de 17 600 au 31 12 2016. Ici, le conseil d'administration dans l'appel du deuxième quart. يعني في la date ديال le 31 octobre. Donc la date ديال le 31 octobre. Donc le 31 10. L'année هو 2016. Donc un débité le compte ديال 34 62 action capital souscrit appelé non versé un crédité le compte ديال 11 19. هنا قال لك دوزيام كار يعني 150,000 درهم حيت لو كار ديال زميلي هو 150,000 درهم. كنديرو دونك كيستيون رقم 7 هو de quelle valeur sera débité le compte 34 62 lors de la souscription de deuxième quart. هو الجواب هو 150. نشوفوا دابا libération ديال la part appelée. قال لك tous les actionnaires répondaient sauf monsieur X. هذا اللي هو déclaré défaillant. Donc يعني هنايا لا بنك libération انديبيتيو لا بنك ولكن ما نساوش الكونت ديال 44 68 حيت كاين دي زاكسيونير اللي داروا لونتيسيباسيون هما هاد ثلاثه هادو بسيو جوج ثلاثه اربعه. يعني حنا درنا الكاغ يعني كناخدو الربع ديال لونتيسيباسيون ديالهم. يعني مسيو جوج غناخدو ليه الربع مسيو هذا غناخدو الربع حتى هذا الربع بالربع من الفالور سوسكريت ديالهم حيت هما داك الربع ديالهم ديجا فيرساو داكوغ وعن كريديتيو الكونت ديال 34 62. بالنسبه للكونت ديال 34 62 راه ما يجيش تدخل بالفالور كلها يدخل بالفالور ناقص هاد الشخص اللي ما خلصش. دونك باش تفهموا مزيان نبداو نديطايو. دونك حنا درنا لابيل ديال 150,000 درهم. هاد 150,000 درهم راه ديجا ديزاسوسي خلصوها. اول حاجه مسيو جوج شحال فيرسا دار لونتيسيباسيون الربع ديالو هو عنده هو فالور سوسكريت ديالو 80,000 درهم. دونك 80,000 درهم على 4 هي 20,000 درهم حيت كناخدو الربع فالور سوسكريت ديالو. مسيو 3 حتى هو الربع 80,000 درهم على 4 20,000 درهم هو ديجا خلصها. مسيو 6 حتى هو الربع ديال 64,000 درهم 64,000 درهم ضربوا على 4 نقسموا على 4 هي 16,000 هادشي كلشي داخل ياك داكوغ 150,000 درهم فيرسات ديت فيرسات. دونك شحال واحد المونطون اللي داز لا بنك واحد المونطون ديال ديفايون ولكن غير بالنسبه للديفايون كيفاش كنحسبوه كنشدو عنده هو 384 غنضربو الفالور نومينال 100 ونقسم على 4 حيت الربع اللي طالبين. عطاتينا 8,700. دونك غوطا في 8,700 يعني شحال الكونت المونطون اللي جات لا بنك هو 150,000 درهم ناقص هادشي 150,000 درهم ناقص 150,000 درهم ناقص 85,300. دونك هذا هو المونطون اللي داز لا بنك. ديزولي درت واحد الغلط في الكالكيل غير في الكالكيل هادي راه 9,600 غير غلطت في الكالكيل 384% نقسمو على 4 9,600. دونك المونطون اللي غيدوز لا بنك هو 150,000 ناقص هادشي. دونك 150,000 ناقص
84,400. هذا هو المونطون اللي يدوز لابونك. 84,400 يعني غنديرو بحال هكا 84,400. انا غنديرو نحيدو داك هنا داك المجموع ديال لونتيسيباسيون 56,000. دونك هذا نحيدو منو ديك 9600 غتبقى 150,000 ناقص 9600 140,000 و 4,000. دونك نشوفو الجواب هو 84,400. دونك كيلي لا فالور توتال دي فري دو روتار. المهم هذا ديفايون. دونك غنكونستاتي لا ديفايونس كونستاتي لي لا ديفايونس. المهم انا كنخدم بهاد الطريقه يعني غنديرو ليه الكونت ديال اكسيونير ديفايون. دونك اكسيونير ديفايون. دونك شحال عنده 9600 هادي لا ديفايونس. شوفوا السؤال سيفون. كيل لا فالور توتال دي فري دو روتار. لي فري دو روتار شنو هما؟ نقراو مزيان. قالك لي زانتيري دو روتار او طو دو 12% باغ an اي دي فري بوستو دو 2000 درهم اور تاكس و تي في 7%. دونك يعني ان لي فري دو روتار هما لي زانتيري دو روتار زائد لي فري بوستو. دونك لي فري هما انتيري دو روتار زائد الفري بوستو زائد تي في ديال لي فري بوستو. المهم انتيري دو روتار شحال كيساوي؟ هو المونطون ديال الروتار ولا الديفايون 9600 نضربوها في 12 ونضربوها في النومبر دو جور ونقسم على 36,000. النومبر دو جور هو مناش هو من لو 20 من دات ليميت لو 20 نوفمبر حتى دات سيسيون لو 31 يعني غتعطينا 41 يوم من 20. دونك عندنا من 20 11 حتى 31 12. دونك 11 يوم. دونك 10 ايام. 30 ناقص 20 هي 10 ايام زائد 11 يوم يعني 31 يوم يعني 41 يوم. دونك 41 نحسبوها تعطينا 131.2. دونك لي فري دو روتار يساوي لنا 131.2. لي فري بوستو 2000 درهم اور تاكس زائد تي في ديال فري بوستو يعني 2000 فوا 7%. دونك غتخرج ليا 2271.2. هادو هما لي فري بوستو. ها هو اللي عفوا لي فري دو روتار هو بي. Quelle est la valeur des montants remis à Monsieur X après vente des actions? Donc هنا كنهضروا على السولد اللي كيتعطى عليه السولد. شنو هو البري دو سيسيون. البري دو سيسيون اللي هو 17,600 نعطيها لكم. البري دو سيسيون ديال لي زاكسيون ديالو ها هو 17,600. كنقصو منو لا باغ اللي دار فيه الغوطار اللي هو 9600 وكنقصو مني الفري دو غوطار 2271.2. غتخرج لينا حسبو 5728.8. هذا هو الصوت اللي يتفيرسا لي 5728.8 هي ريبونس بي. دونك هذا بالنسبه ليكزارسيس نيميرو 1. نمشيو دابا ليكزارسيس نيميرو 2. Le bilan condensé de la société Alpha après affectation de bénéfices, après affectation de bénéfices, comme suit, sachant que la valeur nominale de l'action est 100 dirhams. On a bilan, on a information additionnelle, frais préliminaires, ce sont les frais, l'actif fictif, dépréciation de terrain, dépréciation de camion, ce sont des moins-values. Dividende global distribué, dotation en réserve, taux de capitalisation, valeur de terrain, valeur de camion. Su'al raqam 11. Quelle est la valeur de l'actif net comptable? L'actif net comptable, شنو هو؟ l'actif net comptable هو الكابيتال بروبر. الكابيتال بروبر ما هادو؟ الكابيتال بروبر
ناقص لاكتيف فيكتيف. هذا هو لاكتيف فيكتيف. يعني باش نحسب هذا هاد لاكتيف نيت كونطابل شنو كندير؟ كنشد الكابيتال بروبر ناقص لي فري بريليمينير. لي فري بريليمينير يعني غناخدو غناخدو كابيتال بروبر مليون زائد 3,028,000 ديال لي ريزيرف ناقص لاكتيف فيكتيف اللي هو 38,000. دونك عطينا 3,990,000. هو الجواب هو بي. كيستيون رقم 12. لا فالور دو لاكتيف فيكتيف. لاكتيف فيكتيف. لاكتيف فيكتيف راه هو الفخي بريليميني، راه هو السي. كيستيون 13. Quelle est la valeur de la valeur mathématique comptable? La valeur mathématique comptable. Donc, la valeur mathématique comptable de l'action, هو l'actif net comptable. هذا actif net comptable كنقسمو على النومبر d'action. يعني غناخدو 3,990,000 حسبنا غنقسمو على النومبر داكسيون. النومبر داكسيون حنا عندنا في الكابيتال باش نحسب النومبر داكسيون حنا عندنا الكابيتال هو كابيتال مليون نقسمو على لا فالور نومينال 100 عطيني 10,000 اكسيون. دونك غنقسمو على 10,000 عطاتينا هي 399. هذا فالور ماتيماتيك كونطابل. كاين لا فالور دو لاكتيف نيت غيال. اكتيف كوريل. شنو هو لاكتيف نيت غيال؟ لاكتيف نيت غيال هو لاكتيف نيت كونطابل كنزيدو ليه البلي فالي. دونك اكتيف نيت غيال اكتيف نيت غيال هو اكتيف نيت كونطابل زائد بلي فالي moins le moins valé. Donc ici عطاونا les moins valés هما هذا moins valé ديبريسياسيون تاع هذا moins valé جوج ديال لي moins valé. يعني غناخدو لاكتيف نيت كونطابل 3,990,000 درهم ونقسم منه المجموع ديال هادشي نقسم منه هاد الجوج هادو تقريبا يعني ما كايناش لي ريبونس اوكين ريبونس. هنا quelle est la valeur de la valeur mathématique intrinsèque ou la réelle. Donc valeur mathématique intrinsèque هي l'actif net réel كنقسمو على nombre d'actions. يعني داكشي اللي لقينا هنا نورمالمون شحال لقينا فيها هذا. المهم راه اوكين ريبونس انا خرجت ليا 3,068,000. دونك غناخدو 3,068,000 نقسمو على 10,000 دونك ما كايناش عطينا 368 ما كاينش لي ريبونس. كي لي لا فالور فينونسيير في اف. دونك لا فالور فينونسيير شنو كتساوي لا فالور فينونسيير؟ دونك لا فالور فينونسيير هو ديفيدند global par action كنضربو تنقسمو على لو طو دو كابيتاليزاسيون. طو دو كابيتاليزاسيون عطاو لكم دونك ديفيدونت هو 24 طو دو كابيتاليزاسيون 100% يعني 0.08 عطاتينا 300 درهم. هي هذا لا فالور ديسيمال يعني 300 درهم. كي لا فالور دو بينيفيس نيت. البينيفيس نيت شنو هو؟ ici هنا الريزلت ديال البينيفيس نيت هو ici هو ديفيدوند جلوبال. ديفيدوند جلوبال هو شحال؟ هو 24 غنضربوها في النومبر داكسيون 10,000 تعطينا 240,000 درهم. هذا هو ديفيدوند جلوبال. عندنا دوتاسيون او ريزيرف عندنا لي ريزيرف 300,000 يعني البينيفيس هو المجموع ديال هادو. حيت دابا البينيفيس تقسم 240,000 درهم مشات لي ديفيدوند و 300,000 درهم مشات لي ريزيرف يعني شحال ديتو 540,000 درهم. كيسيون 18 كيلي هادي في ار.
VR يعني valeur de rendement. VR شنو كيساوي VR؟ هو bénéfice par action وكنقسمو على le taux de capitalisation. Donc VR البينيفيس par action، حنا البينيفيس هو 540,000 par action غنقسمو على 10,000 عطاتني 54 غنقسمها على الطو دو كابيتاليزاسيون اللي هي 0.8% نحسبوها عطاتينا 675. هي دونك هذا هو الكوريكسيون. جيسبر انكم استفدتوا. او revoir.